ما كانتش هي في sécurité، ما كانتش. كانت كون سقسيها سقسيها. سعاد وين كنتي؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، برفقه فيديو جديد. الفيديو تاع اليوم راح نلعبوا لعبه Among Us. الفيديو تاع اليوم راح نلعبوا مع random guys في ال Discord. اتمنى يعجبكم، ما تنساوش ديروا like subscribe enjoy. حاجة واحدة، الناس اللي حبت تلعب Among Us في ال PC خليو لي comment، نخلي لهم lien منين يطلعوها وبرنامج نتاع وين كيف نقدروا نهضروا في ال game. ما تنساوش. المهم رانا درنا game Among Us، ناس ما نعرفهمش في ال Discord. So انا هو impostor هذا المرة، ترى نشوفوا كيف راح تمشي الحالة. يا انا راح نفزد لهم ال game، ديروا admin swipe card و نشوفوا كيف الحال والاحوال، ونشوفوا بلاك نديروا double kill. شي هو هذا؟ بسم الله. واش كاين؟ بسم الله على بركة الله. شكرا. على الصفر باين نسقسيك خويا، باين نسقسيك معليش، نقول لك كي دخل دروك admin درت swipe card ولا ما درتش؟ لا ما درتش، كنت نحسب عندي task تاع حتى لحقت ثم لقيته ما كانش وليت خارج. يا خمم خلي sus يا خلي sus، رضي emergency تاعك، خلي sus، رضي emergency تاعك، حاجة كاع خاطيه. كنت swipe card تقول لي ثاني انا emergency ندير 10 واحدة مصر. donc تظني دقيقة، خلاص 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 اسكت دقيقة يا اخو، حبيت نهضر حاجة برك. راه باكم قتلتو، عباكم قتلتو حبيبي في الكوينة الفوق تاع الكافيتيريا، والسيد كان في الطابلة لتحت. واش جا وشاف؟ على من فوتيتو فهموني، على من فوتيتو؟ فوت على روحك خو، فوت على واهب، sérieux فوت على واهب. راني نتقاعد. نحينا نحينا. يا يما يا يما راح زعما بقولوا هذا حتى دوخهم اللوطو على راسي. C'était marché fixé. Just being not. نبداو partie جديدة عليك. مريم خليتك معاك. فوتيتو عليا. باينة باينة. يا الله. يا GG. يا ربي شنو هذا؟ ما حطوش تقمو. اوه الحمد لله. لا غير ما فهمتوش بيكم. باينة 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 ليكيداكم كاع بالواحد. بطي هذا بطي ليكيداكم كاع، قتلني هو قدام والاخر مسكين. يا second time راني impostor، ترى نروحو بلاك نديرو double kill هنا في reactor، في ال electrical. استنى زعما نديرو تاع download لي زعما باش يطول شوية. يا Bon خرج الروز، فوتي الروز. روز وحده الراي ال body الساعة. وين راي؟ داخل ب storage electrical يا مخرجه من الدم. وين راي؟ وين راي ال body برك؟ راي في electrical. كنت ندير task. واش من task مريم؟ واش من task؟ كنت في electrical مع سعاد ومن بعد خرجت. مالا مريم وسعاد impostor. مريم وسعاد تلاقيتهم خرجوا من ال electrical. ايه وخديجة مقتوله في ال electrical. اسمعوني حتى طابلة تاع ال admin نقول لكم واش شفت في طابلة تاع ال admin. روح زوج في ال électrique اللي هو ال body وال impostor. ال impostor انت من ال électrique لل sécurité، دوك راهو في ال upper engine طلع الفوق. انا كنت من تحت ما كنتش في upper engine. مالا سعاد هذا شفت في طابلة ال admin. معليش وشكون انا كان؟ كنت في ال admin. وين راكم؟ كل واحد يقول لنا وين راكم. انا دوكا كنت مع زاك شادو. كون فوتي ونخرجوا واحد ويكون خاطي، على بالك رانا نبقاو زوج contre زوج، رانا تسمى خسرنا direct. وراك برفكا. لا يعني في الكافيتيريا ندير في تاع الاسلاك هذاك. شتو يطرا. يا اسمعوا اصلا. لا ما انا تولات غير تاع ال électrique، ما تولاتش الجهة الاخرى، ما كنتش مركز من هنا. لازم فوتي parce que بقاو deux imposteurs، لازم فوتي. خرج مريم، لما مريم خرجنا imposteur. تو راني بقيت وحدي هذا المرة. لو كان قاعد imposteur زوج les imposteurs هم داروا réacteur، ما قاعد واحد. لازم نقضيو على هذا تاع ال admin الاول، لازم نلقاو هنا. استنى مازال يطلع. شو ندي وقتي نشوف في الكاميرا، نشوف وين راهم، est-ce que قراب على بعضهم بعد. شنو هذا؟ تاوعي خير يا نلقى واحد هنا. جماعة حكم طابلة ال admin، شفت الاصفر فانتا من électrique ال medbay ولا من sécurité ال medbay. يا خويا شفتك خرجتك من ال medbay. سعاد وين كنت معاك هذا؟ وين كنت ديري في task في la sécurité، ومن بعد طلعت ال upper engine وجيت خارج ال couloir هذاك، ومن بعد كافيتيريا هبطت تلاقيت بك انت قاعد تقول لهم vent. راني قلت لك شفت vent من sécurité ال medbay. يا ودي راهي كانت سعاد ثم، راهي كانت سعاد ثم. دوك اصبر، واحد كان في ال lower engine وانت فانتيت. انا فانتيت من sécurité ال medbay. دوك نقول لك الا صرات دوك سعاد دخل sécurité خليتها في sécurité، parce que انا خليت سعاد دير في ال task تاع sécurité، وكيف سعاد راهي في sécurité فانتي قدامها؟ ما كانتش هي في sécurité، ما كانتش. كانت سقسيها سعاد وين كنتي؟ ما كانت sécurité، كانت sécurité. لا قلت لكم راني كملت لي. واش بيك هي كانت دير في sécurité في ال task. بصح ما تخرجليش في طابله تاع ال admin باللي كانوا زوج في ال sécurité، ما خرجتليش. ما دخلتش انا sécurité، يعني نقول كانت عند الباب، هي كانت عند الباب تخدم في ال task هذا تاع في ال couloir تاع ال sécurité. واش بيك؟ انا دخلت، كانت دير زدت دخلت. ايا شكون فوتي؟ OK وانت شغل راحت لوحنا على بعضنا هكذاك، ما على بالكش. قلت لك شفت واحد في ال sécurité فانت. معليش انا ضرك قول لي علاه نفانتي وهي الثم واقفة زعما، علاه ما نفوتش برك، علاه نفانتي. ايوا على بالي انا ما خلينا سكيبيو. شكون نلقاه؟ جماعة ما حبش خرجت باينة بيرفيك هذا. خلاص بالصحة. خرجتني connexion، خرجتني connexion. يا المهم راهي كلحتهم زعما، خداتهم قتلت سعاد وقتلت راكم في game. لا خلصنا البني هذاك باغي يبان. ايا وبعد connexion زهر. المهم oui المهم ربحت. المهم الفيديو تاعنا يكمل هنا، نتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش ديروا like subscribe. اللي عندكم اقتراحات ولا العاب تحبون نلعبوهم اكتبوهم لي في ال comment. تايمز راح نلعبوا فورتنايت، بابجي، نحاولوا ندخلوا شوية في ال online games. من اللي جماعة كامل تحب ال online games، اللي يحب يلعب فورتنايت ولا بابجي ولا يخلي لي اسمه في ال comment، راح نلعبوا مع بعض. Peace.